اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي كيف أدعوك وأنا وكيف أقطع رجائي منك وأنت. إلهي إذا لم أسألك فتعطيني فمن ذا الذي يسأله فيعطيني. إلهي إذا لم أدعوك فتستجيب لي فمن ذا الذي أدعوه فيستجيب لي. إلهي إذا لم أتضرع إليك فترحمني فمن ذا الذي يتضرع إليه فيرحمني. إلهي فكما فلقت البحر لموسى عليه السلام ونجيت، أسألك أن تصلي على محمد وآله وأن تنجيني مما أنا فيه وتفرج عني فرجا عاجلا غير آجل بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين.